السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد النهاردة. أنا عملت فيديو قبل كده، معلش يا جماعة سامحوني لو الفيديو ما بيتختمش مثلا، أو بيتقص أو بيتقطع مثلا بسرعة. فدي من مشكلة والله التليفون، هو ده اللي عامل عندي المشكلة بصراحة، فسامحوني. لا، بس إن شاء الله ده كله عن قريب هيتعدل، لأن حرفيا بكافح عشان خاطر أصور الفيديو. وأنتوا أصدقائي طبعا، وأنا بحب أقول لكم كل حاجة. عاوز تتكلم فيه النهارده؟ بصوا يا جماعه، فيديو النهارده حساس شويه عشان انا بخاف اعمل نوعيه من الفيديوهات دي. ولكن قبل بس ما ابدا الفيديو ده يا جماعه، لا هو يقصد بيه انه انت تخش الجنه ولا تخش النار، ولا يقصد بيه ان انت ما بتصليش لي، ولا كل الكلام ده، لان يا جماعه انا مقصر زيكم. بس الفيديو فيه نوع من تقدر تقول انه عايز افهمك حاجات كده معينه لازم تفهمها في طبيعتنا احنا كبشر يعني. طبعا انت يعني الانسان مكون من جسد ونفس وروح. حلو. آه الجسد بناكل وبنشرب لتقوية الجسد. النفس بين ممكن نتكلم عليه في فيديو، يعني 7 مراتبها، يعني النفس الأمارة، والنفس اللوامة، والنفس المطمئنة، والنفس الراضية، والنفس المرضية، والنفس الملهمة، والنفس الكاملة. تمام. والروح. الروح بتاعتنا يا جماعة، يقال إن إحنا لما بننام، يعني والله أعلم، إن روحنا بتتعلق تحت العرش في قناديل كده. واستمدادنا بيكون من ربنا على طول، على طول إلى أن يقبض الله الروح. طيب أنت عاوز تتكلم فيه، أنا مش عاوز أكلمك هنا في عقابك لو ما صليتش، ولا لو ما عملتش الطقوس اللي أنت بتعمل، أيا كانت الطقوس يعني. بتصلي في كنيسة، بتصلي في مسجد لربنا سبحانه وتعالى. آه هنا جاي أقول لك إنه أنت ضعيف امام ازمات الحياه ومشاكل الحياه. واستمدادك ده غصب عنك وغصب عني، استمدادك من الله سبحانه وتعالى. يعني الصلاه اللي انت بتصليها دي، قبل ما هي امر من الله سبحانه وتعالى، اقامه الصلاه وايتاء الزكاه، امرك ربنا. ده كمان ربنا سبحانه وتعالى جايب الصلاه دي علاج ليك انت. ازاي؟ يا جماعه، اي انسان على وجه الكره الارضيه كده بيصلي وبيعبد ربنا و... وبيدعي لربنا سبحانه وتعالى ويساله، يقول له حالك ايه لما بتطلع مثلا من المسجد، او تطلع مثلا من الكنيسه، او تطلع مثلا من المكان اللي انت بتعبد فيه ربنا. حال قلبك ده بيكون ايه؟ الحال نفسه ده بتاع قلبك بيكون ايه؟ هيقول لك بكون قوي. طب مشاكل الحياه، بيقول لك انا ما بشوفهاش، ما بشوفش مشاكل الحياه امام وجود الله سبحانه وتعالى. ليه يا جماعه؟ لانه احنا تكويننا الانسان ضعيف. علي محمود عبد العزيز انسان ضعيف بجد. احنا تكويننا ضعيف. اي مشكله، اي ازمه، اي مش عارف ايه، اي لخبطه في مشاعر، اي مش عارف ايه، يا تلقى واحد مثلا راح لسكه الادمان، او راح لسكه كذا، او راح لسكه كذا. حتى يقول لك من التعافي شروطها هو التسليم الى الله سبحانه وتعالى. تسلم لربنا، يا رب زي ما قلت في الفيديو، انا مش قادر اعمل الموضوع ده، انا عاوز اتخلص منه، انا مش قادر. وتاكيدا على كلامي ده، سيد الخلق صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ قال اذا حزبه امر لجأ الى الصلاه. الصلاه على فكره مش الصلاه والمسجد او اي حته مش مكان للعباده بس. ده اقسم بالله العظيم كميه راحه نفسيه موجوده في المسجد لا تعد ولا تحصى. وتحس انه اللي في قلبك ده، الضيق والحزن لما تنزله كده لمولانا سبحانه وتعالى، تقول له يا رب ارفع عني البلاء ده، خلاص. حتى الانسان يا جماعه المؤمن بالله سبحانه وتعالى عنده يقين غير اي يقين، غير اي حد اصلا. قال في الايه الكريمه بتقول ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. قال ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم
فزادهم ايمانا وقالوا ايه حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الفيديو ده واحد يقول لك مثلا ده شيخ ده مش عارف ايه. يا جماعه الموضوع مش يعني انا عاوز بس نوسع المدارك بتاعتنا شويه. هو الموضوع مش مساله شيخ ان انا بقول لك اعبد ربنا ولا صلي. يعني احنا شأننا ام ابينا لازم نصلي الامر اللي قال عليه ربنا سبحانه وتعالى. ثانيا يا اخي منفعه ليك انت مش هتقدر تقاوم الحياه الا بعلاقتك بربنا. طب ده معاه فلوس وده معاه كنوز لكن خاوي من جوه، ضعيف، بيمثل ان هو قوي. لكن والله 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 ما في حد قوي الا اذا كان موصول بربنا، الا اذا كان موصول بربنا. مستحيل تلقى حد يقول لك ربنا بيديله بيكافئه. انسان مثلا ما بيعبدش ربنا، كافر، ملحد، اي حاجه، طب ده متفوق، ده مش عارف ايه، ده مش عارف معاك. هو عمل الاسباب، ربنا هيديله زي ما قال الشيخ الشعراوي، ربنا هيديله في الدنيا لكن في الاخره مش هياخدها. لكن المؤمن يا جماعه الاثنين، ربنا سبحانه وتعالى بيقول من يريد الدنيا فعليه ايه بالقران، ومن يريد الاخره فعليه بالقران، ومن يريدهما معا فعليه بالقران في الحديث. فصلحوا لي لو انا مخطئ يعني. ف ف فحته ان انا بروح اصلي واخد حسنات جميله طبعا، جميله جميله في انواع من العباد، ولكن الارقى انت تروح لربنا، تروح لمولانا. يكون عندك مشكله تشوف واحد كده في المسجد قاعد بيدعي يا رب. مره كنت في سيدنا الحسين واللي يروح سيدنا الحسين في مصر يعني القاهره، هناك طبعا بعيدا عن اللي بيحصل والناس اللي بتقول لك ده كذا كذا، خلينا نتكلم في الحاجه الايجابيه يعني. الناس اللي بتروح تدعي، شوف كم واحد في المسجد في سيدنا الحسين او في غيره يعني، شوف كم واحد بيدعي في الحرم او في غيره، يا رب معايا كذا، يا رب معايا كذا، يا رب معايا كذا. يقول لك الكافر بيروح لسكه الانتحار ليه؟ لانه بيعتبر ان الحياه دي فرصه واحده. يا اخي من جمال الشيخ الشعراوي رحمه الله عليه بيقول لك انه الانسان بيعتبر، هو قال كده يعني الشيخ الشعراوي الحياه فرصه، ولكن المؤمن لا. زي ما قلت لك انه اذا حزبه الامر لجأ الى الصلاه. ومحدش يقول لك بالله عليكم الفكره دي، ما حدش يقول لك انت ما ربنا مش هيقبلك. والله يا جماعه الراجل قتل 99 نفس، قتل 99 نفس. مش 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 بقول انه الذنوب اللي احنا بنعملها قليله، بس لا، هو الملك اللي اتحكم في المملكه بتاعته سبحانه وتعالى. احنا ملناش يد يا جماعه، ولا واحده مرتديه الحجاب، ولا واحده مش عارف ايه، ولا واحده كذا، ولا واحد ما بيصلي، مالكش دعوه. اتوضى صلي، واستحسن انت تصلي في المسجد بينك وبين ربنا كده وادعي يا رب اقضي لي حاجتي، يا رب اقضي لي حاجتي، يا رب اقضي لي حاجتي، يا رب اقضي. هو ربنا مش عارف يا جماعه انه لو حقق لنا الحاجه دي هنسيبه؟ مش هنرجع تاني، هنسيبه. ومش قال لك منهم عباد اذا يعني مش عارف الحديث مش متذكر يعني، لفسد حاله يعني لو ربنا انعم عليه وكده. ربنا عارف عبد الرحمن بيجي بالابتلاء، بيدي له ابتلاء، يا رب يا رب اشفيه. شفى ابنه يدي له ابتلاء ثاني عشان بيحبك. فيمكن ربيعه العدويه قالت حته والناس اعتبرت ان الحته دي نوع من الشطحات. قالت ان كنت اعبدك لنارك فادخلني فيها، وان كنت اعبدك لجنتك فاخرجني منها باين، فانا اعبدك لذاتك. يقال انه قالت كده منسوب اليه. ف اللي عايز اقوله لك في الفيديو، مش عايز بس اروشك معايا، انه انت قوي، انت قوي بالله سبحانه وتعالى، بدعائك. الجأ له دايما مهما يقول لك انت مرفوض، انت مش مقبول، سيبك من الكلام ده خالص. الجأ لربنا دايما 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 دايما، ادعي يا رب نجيني، يا رب انا مش عارف اعمل كذا، يا رب انا عايز اتخلص من الذنب الفلاني، يا رب انا مش قادر ان انا ما اصليش، يا رب انا مش قادر ما افتحش المواقع الاباحيه، يا رب انا مش عارف ما بطلش اكلم بنات، يا رب انا مش عارف ابطل حسد ولا حقد ولا غل، يا رب طهر قلبي، يا رب اجعلني بر بوالدي. كل الكلام ده لربنا سبحانه وتعالى، هتشوف في فرق كبير والله بجد.
في نهاية الفيديو بس شيروا الفيديو ده يا جماعة بالله عليكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم.